السلام عليكم ورحمة الله. كدرتو؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيانه؟ الصحيحه؟ لاباس؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال ان شاء الله يا ربي. وعواشركم مبروكه، تدخل عليكم بالصحة والسلامة وباش ما تمنيتو ان شاء الله يا ربي. والفيديو ديال اليوم كيف ما غادي تشوفوا معايا ان شاء الله غادي نشارك معكم عادة من عادات امازيغ الجنوب الشرقي، بالضبط مدينة كلميمه. كيف ما شفتوا معايا في العنوان ديال الفيديو، دائما المهم على اي عادة اكتشفتها تمايا راه كنبارطاجيها معكم. المهم هاد العادة هادي سميتها العنصرت، هذه هي الوقيته ديالها، كتبدا دائما من 7 يوليوز حتى ل 10، يعني هذا هو اخر نهار اللي غادي تكون فيه العنصرت. هاد العنصرت هي اشنو؟ هي الوقيته ديال، كتكون هي الوقيته ديال الفصل ديال الصيف، كيكون الحال شوية سخون، عرفتوا، ماشي شوية بزاف، كيكون الحال سخون بزاف، نيت ديك اللي كنقولوا حنايا الصميم، يعني والو، كنقولوا حنا يطير الطير ويجي على راسو. المهم في هاد الوقيته هادي هي فين كيديروا هاد العادة اللي سميتها العنصرت. وهاد العادة هادي حتى انا اول مرة كنشوفها، يعني نهار عرفتها سولت عليها كيفاش واشنو الفائدة ديالها. وواحد الحاجة واحدة اخرى، يعني انا هادشي اللي كنعطيكم فاش كنكتشف شي عادة جديدة ولا راه كان المعلومات كنكون جمعتها ولا بحثت شوية ولا سولت تمانيت، يعني كنحاول نجمع من هنا ومن هنا. يعني الا غلطت في شي حاجة يسمحوا لي وصافي وصحوها لي، يعني الا كان شي غلط ولا هذا حطوا لي المعلومة الصحيحة في les commentaires. المهم كيف ما قلت لكم هاد العنصرت هادي كينوضوا النساء ديال الدوار اولا، المهم كيجمعوا ديك العشبه ديال الحرمل، ولكن خصهم يجمعوها قبل. هاد المعلومة هادي حتى بحثت عاد لقيتها، يعني ديك العشبه ديال الحرمل خصهم يجمعوها قبل ما تطلع تشرق الشمس ديال داك النهار، يعني من 7 حتى ل 10 يوليوز، يعني قبل ما تشرق الشمس ديال داك النهار اللي غادي نديرو فيه العنصرت اولا نتعنصروا، حتى انا راه تعنصرت هنايا. المهم قبل ما تشرق الشمس ديال داك النهار كيجيبوا هذيك الحرمل، كيشعلوه مع شوية ديال التبان ولا هذا، كيشعلوه في وسط واحد الجنان، يعني اي بلاصة عندهم فيها التمار ولا الرمان ولا اي بلاصة يعني ارض هكا فلاحية. هذا عاوتاني كتعبير على علاقة الانسان بالارض والفلاحه. وحاجه اخرى داخله في هذه العادة هذه هي كيف ما كتشوفوا معايا هنا الحرمل كيجيبوه بالعود ديالو بالغشا، ماشي كي بحال عندنا حنا غير حبوب، يعني كيكون هكا كيجيبوه صحيح، كيقطعوه كلشي. المهم كناخذوا واحد العود منه صافي وكنشعلوا له الراس ديالو بحال كيف كنشعلوا الند ونطفيوه، كناخذوه هكاك وكوينا بيه. المهم كي قلت لكم العنصرت درنا تعنصرت ما عرفتش واش كنطقها صحيحه. المهم الا كنطق شي حاجة غلطه صحوها ليا في les commentaires اللي عندكم الستر. المهم كويت انا الجهة دراعي ماشي حتى كتبان كاع، ما كاينينش كاع. المهم درت هكا شوية في دراعي في رجلي، الضفار، الكرش من الجهة ديال الكبده، لان قالك هاد الطريقة هذه كداوي بوصفير، بوزلوم، اولا عرق النسا والاوجاع، الناس اللي عندهم الوجع في الظهر ديالهم ولا. المهم وكديريها بالنية ديال انك يعني ما تقيسك حتى شي حاجة في الصحة ديالك الا بالمكتب، يعني على طول العام. وسبحان الله واحد الرائحة انا كنشوف فيها واحد الريحة طالعه سبحان الله العظيم، ما نقول لكمش والله الا كتهدن. ومن بعد هادشي هذا كامل صافي ضروري داك النهار اللي درنا فيه العنصرت اولا تعنصرنا فيه ضروري اننا نحضروا الاكلة ديال البصاره وناكلوها. المهم كيف ما قلت لكم انا غير هادشي هذاك جمعته صافي، يعني اللي كانت شي معلومة كيف ما قلت لكم ماشي هي هذيك صحوها لي في التعاليق. وغنقول لكم خليتكم في امان الله وتهلاو لي فروسكم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد.